تقول انا لقعيد على درب الضعون وناشد اللي يرعون او يجون، وسمع للحمولة من يشيلون بويا من يشيلون، يقومون بالحرمة يوصون بويا حسين من تنور العيون يا ابويا. ودعها يقول يباوع الحسين يشوفها واقفة بالباب، قال لا بني ادخلي الى الدار، والله هذا وقوفك يؤلمني. تقول له ابويا انا ما ينطيني قلبي اشوفك تروح وانا واقف ابو علي. تقول له ما اريد ما اريد بويا للدار يا حسين ما اريد، وبحضن عمتي زينب اقعيد. تقول له ارد للدار واللي تشوف انا بخدمتك ابويا. شوف الطلب العدها، ارد للدار واللي تشوفه بس الخاطر عبد الله عوفه، بويا بس الخاطري عبد الله عوفه. ودعها ومشى خطوات ما يسمع الا صوت ضعيف وراء، ابا حسين اتترك العليله. يشوف العليله خلفه تزحف على الآوار، قال لها بني ارجعي الى الدار والله لقد قطعتي نياط قلبي. شو تقول للعليله؟ قدم حاجتك، اذا عندك مريض قدم بعد، هاي ابيات المريض. تقول له ابويا ابويا المريض المريض يريد له واحد يباري يباري ويقعد دوم يا مراسه ويا حاجي، يا ابويا خلافكم ما حد يمر بي ابويا. اختفى عن الانظار ضعن الحسين، رجعت للدار فاطمة العليلة. إلك مهجة تسمع مو لو نختم. دخلت إلى الدار، دار وأهلها شايلين قفرة، مرت على مهود الرضعان ومرت على مهد عبد الله، كان يطفح بالبشرى. تقول له وين أمسى بيك المسى اليوم يا أخوي؟ تهز بالمهد وتحكي ويا الدار، دار خالية ظلمة. تقولها ولالي ولالي يا دار مشوا عني هليلالك، ولالي او زماني من عقب اهلي، والله ولاني ولاني انا للزم مهد عبد الله عبد الله، ولولي وبلشن يسد خلتهم علي. دخلت الى دار الحسين، الى حجرة الحسين، او طلعت ملابس ابوها. يقول اخذت، قامت عزاء بعد على ابوها الحسين، فراق صعب. يقول اخذت تضرب على رأسها وابتها وحسينا. وصل الخبر لأم البنين، ادركي فاطمة قبل ان تموت من البكاء على والدها الحسين. اجت ام البنين شافتها تضرب على راسها، مولاتي فاطمة انت مريضة هوني من روعك. تقلها محلى الابو محلى قعدته، اي محلى الابو محلى قعدته، ومحلاه من يتلقى بته. قالت لها ام البنين شوفي هذا الثوب، هذا ثوب ابوي الحسين، هاي ملابس الحسين. تقول له ضمت هي ضمت هي نهدومك بعد نظامتي بويا، وردهين كل ساعة طلعن وردي. تقول له ريحتك منين واسفة راحت يا ابويا، ريحتك منين واسفة راحت. ريحتك منين؟ آه آه آه، الله يساعد قلب كل فاقد عزيز، واحنا هواي فقدنا. ايه، لسان حال الوالدة شو تقول؟ نمر على امواتنا وشهدانا ولهم حق علينا، والله يرحم امواتكم وامواتنا ويحشرهم مع الحسين. الوالدة شو تقول؟ كل احنا ننسى الالام، لكن الام تظل تحن وتئن، ما يهدى لها بال. مثل ذيك المرأة اللي كانت ما تترك ولدها ليلة واحدة ما تتركه، كل يوم تزور قبر ولدها الحسين، ولدها المتوفي. يقول هنا ذاك اليوم مرت من يم عزاء الحسين، سمعت عزاء للحسين، دخلت حضرت العزاء إلى أن ختم العزاء. يقول طلعت وقت غروب، قالت أنا وليدي متعود كل ليلة أجي، وهسه بعد إحساس أم وقلب والده، تقول هسه وليدي باع للدرب، أمه شو ما اجت الليلة. شدت عزمها، قالت أروح لابني. اجت، يقول لما اجت شافت مرأة محنية على قبر ابنها وتبكي. عجيب. قالت لها أنت تبكين على هذا القبر، فهذا قبر ابنه مو ابنك. قالت لها أنا أعرف هذا قبر ابنك، بس اجيت أبكي وأواسيك على ابنك مثل ما أنت اليوم بكيت على ابني. قالت لها أنت منو؟ قالت لها أنا فاطمة الزهراء، زرعتك وردة وبقلبي غصن، شقل للوالدة الميت ابنها، شقل للوالدة الميت ابنها، 5 سنين تاني واحسب الجيه الجيه، 5 سنين تاني يما تاني واحسب الجيه، شتلت بروح لاجلك احلى حنيه، يما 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 يما، اعد ايام احسب انا ليلي، يما ليلي، تالي فرحة باقي الفرح من يا يما، تناشدني عليك الوالدة بلنفي، وصبرها بدمعتي والجفن يخفي، اخ يما اخ يا الولد يما، الابو يقول لوليده، يقول له انا ابوك، بويا بويا مثل المسودن يا ابني، ظليت ما ودي اطبن بعدك البيت، بويا يا ريت مت وياك يا ريت. يقول له ابوك انا على بختك، بويا للكبر ربيتك وردتك، بويا حاجيني حاجيني كتلتني سكتك يا ابويا. هاي ابيات الدعاء، ابيات الدعاء، ونسألكم الدعاء. الامام الحسين قال كلمة واحدة فقط للعباس، هواي فقد من الأخوة، لكن العباس قال له الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي وشمت بي عدوي، وانت يا ابن أبي مصارع فتيتي. الأخو المال يتعوض، لكن الأخو ما حد يعوض، أحزام الظهر. وأرد أذكر هذا الموقف على أخ أبوه متوفي، وبس هذا الأخ عنده، وأمهم مرة كبيرة، وهاي الأم ما تنام إذا ما تطمئن عليهم، يلا تخفوا عينها. بعد شايف الأم شلون تلهف على أوليداتها. إيه، ذاك اليوم توفى أو شالوا النعش من الدار. هذا الأخو شو يقول؟ يا كنت مايلي علي اخويا البيت، وخذك دهري غفل من بين يدي. يا جناز وين تريد بالزين، اخوي الراح منه وشلدي، اريد اتبارى عاد الذمة وياه واقول له وداحت الله وهاي هي. رجع لامه، هاي امه، يقول يمه راح حزام الظهر، انا وياك واحد يواس الثاني. يقولها يمي يمي دق الراس لطم الصدر، يمي يمي راح كان لي احزاب، يمي انا خلافه قض شلون، يما يومي يما يوم الراح دار وحشت بي.